عمرك حسيت إنك تقعد تذاكر وتحس إنك فهمت كل حاجة فتقفل الكتاب تقول يا سلام ده كان أحلى يوم في المذاكرة، وأول ما تقفل الكتاب تحس إنك زي ما تكون دوست على زرار ديليت فتقوم طبعا بسرعة تدور على فيديوهات في اليوتيوب منهم أنا عشان تلاقي حاجة تساعدك إنك تذاكر أحسن وأهم نقط تخليك تذاكر. فقلت أسهل عليك الطريق بدل ما تدور عليا، أنا جيت لك بنفسي. طيب تفتكر هو الغلط فيك ولا في الطريقة اللي احنا ما تعلمناهاش من زمان؟ والإجابة هنا انت ودماغك. المشكلة الأولى إنك بتتعامل مع دماغك على إنها فلاش ميموري، وده مش صح. الصح هنا إنك تتعامل مع دماغك على إنها سينما، يعني كل حاجة تربطها بأحداث. يعني لو بتذاكر حاجة ليها علاقة بسلك الكهرباء، فكر إنه لو واحد صاحبك سلك الكهرباء حاسس بإيه والتيار الكهربائي ماشي جواه إزاي، فهتاخد الموضوع بمعلومة كوميدية وتبدأ هنا تسجل الموضوع في دماغك لأنك ربطته بأحداث، فمش هتبقى فاهمه بس، ده أنت هتبقى فاكره بالملي وكمان هتضحك كل ما تفتكر. لكن لو جربت تقرأ وقعدت تقرأ وتقول ده أنا كده هحفظ، فمستحيل، لأنه دماغك طبيعتها عشان تحميك بتحذف المعلومات اللي ملهاش لازمة. فلما بتيجي تقرأ الحاجات بسرعة دماغك بتعتبرها ملهاش لازمة، فتبدأ تاخد الحاجات دي وترميها. عشان كده النسيان ده نعمة، النسيان ده مش حاجة وحشة خالص، بس انت لازم تتعامل مع دماغك ان هي ليها طريقة عشان تسيف المعلومات، لازم انت تبقى الطريقة دي. في ناس بتتعامل مع المعلومات على انها لازم تقراها 10 مرات ويقولك اصل التكرار بيعلم الشطار. لأ، هو التكرار بيعلم الشطار بس وهم فاهمين. فجرب كده تقف في الأوضة لوحدك وتعمل نفسك مدرس وتقعد تشرح المعلومة 5-6 مرات وكأن التلميذ اللي قاعد قدامك ده تلميذ غبي. حاول تقول الموضوع بأكتر من طريقة، وهنا بقى هتبقى المعلومة اتثبتت في دماغك، لأنك كمان هتفكر في كذا طريقة تحاول تشرح بيها اللي قدامك عشان يفهمك. فساعتها هتبقى انت فاهم المعلومة لدرجة انك بتحاول تلاقي حلول ان المعلومة دي تبقى سهلة عليه وانت بتقولها له. طب جربت طريقة الأكتيف ريكول؟ دي العلماء أثبتوا إنها طريقة فعالة للغاية. يعني إيه؟ يعني إنك تقرأ المعلومات كويس وتحاول تشرحها لنفسك وتحفظها بالطرق اللي احنا قلناها اللي فاتت، وكمان تروح قافل الكتاب وتحاول تعيد الكلام ده مع نفسك، تكتبه كده في ورقة قدامك وبعدين تفتح الكتاب تاني وتشوف نفسك انت نسيت ايه او قلت ايه غلط من ضمن المعلومات اللي انت ذاكرتها، فترجع تحفظ اللي انت ما حفظتوش. هنا مش هتبدأ من الأول تاني، هنا هتبدأ من النقطة اللي ناقصاك بس، وهنا هيبقى المراجعة أفضل. جرب واكتب لي في الكومنتات وأنا هقولك حاجات أكتر هتساعدك. فكك من الكافيين. الحيلة كمان اللي هتنفع معاك قوي إنك تعمل الموضوع كأنه أغنية، واوعى تذاكر مرة واحدة. يعني حاول إنك تذاكر النهاردة وتراجع بكرة وبعد 3 أيام تراجع تاني وأسبوع وتراجع تاني، لكن ما تذاكرش في يوم واحد وتراجع في يوم واحد، لأنك طبيعي هتنسى كل حاجة. لكن مخك بيحب إنك تقوله المعلومة كذا مرة، وطبعا هو قاعد جوه بيقولك أنا سامع أنا فاهم، بس هتحاول تشرح له أكتر من مرة. زي الأغاني كده ما بنقعد نقولها ونرددها وإحنا واقفين في المطبخ نحكيها وكل الكلام ده، حاول تحسها كأغنية. واكتب لي برضو في الكومنتات، أنا هساعدك. الحاجة كمان اللي انت بتعملها غلط انك بتبقى قاعد تذاكر ودماغك انك تقوم تتفرج على المسلسل او انك تسكرول على الموبايل او مين عمل لي كومنت ومين عمل لي لايك او مين بعت لي رسالة. هنا بقى الحل ايه؟ انك تقعد تذاكر 25 دقيقة متواصلة وبعد كده تاخد بريك من 5 دقايق ل10 دقايق ربع ساعة وبعدين ترجع تاني تذاكر 25 دقيقة. بس هنا انت بتعلم دماغك ان احنا هننضبط دلوقتي في المذاكرة وبعد شوية هنقوم. زي هرمون المكافأة كده، اعملها لنفسك على إنها مكافأة واكتب قبل ما تقوم الإنجاز اللي انت عملته عشان تعلي الدوبامين وتعرف تذاكر أسرع وتعرف تذاكر أكتر وتذاكر بجودة أعلى. لو بتحفظ بقى قوانين فلازم تحكيها على هيئة تاريخ أو قصة، فلازم دايما تحاول تحفظ نفسك الموضوع على إنه قصة وحكاية وتقولها لنفسك أكتر من مرة بأكتر من طريقة لحد ما تلاقي طريقة كده تخليك انت قاعد مبسوط وانت بتسمعها، عشان دماغك مش هتسجل كل القوانين. لكن ما تقعدش تقرا وتقول انا تمام انا كويس انا هروح احط القوانين دي وابقى جامد جدا، ده مش هيحصل. حاول انك تعمل الطرق دي واكتب لي في الكومنتات. ولو سمعت الفيديو ده للآخر او حسيت ان انت عندك مشكلة فعلا في المذاكرة اكتب لي في الكومنتات واعمل لنا لايك واشتراك وشير وكتير. وبس كده، باي باي.